السلام عليكم ومرحبا بكم في القناة. نتمنى يا رب تكونوا كلكم بخير وعلى خير، احوالكم واموركم مزيانه يا رب. فيديو جديد ووصفه جديدة. قبل ما نبداو كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم وكنقول لكم راني كنبغيكم كاملين وكنحماق عليكم. اليوم غنقدم لكم واحد الصابون، شي حاجة اللي هي زوينة البنات، top top top، شي حاجة اكثر من top. قبل ما نبداو ما تنساونيش من ال like وكذلك التعليق ديالكم الزوينة اللي كتفرحني وكتشجعني. والناس اللي مازال ما التحقوا بالعائلة ديالنا ما عليكم سوى انكم تضغطوا على زر الاشتراك او abonner، ومرحبا بكم في العائلة ديالنا. غنبداو الوصفة ديالنا على بركة الله. كما قلت لكم واحد الصابون مبيض ومصفي للبشره، فيه مكونات اللي بساط متوفرين. كنعتذر على هذا الصداع. المهم بالنسبة اول مكون هو الصابون. بالنسبة للصابون اللي متوفر عندكم، انا هنا درت صابون طاووس، حكيتها في حقاكه رقيقه. يمكن لكم ديروا دوف، ديروا صابون الكف، اي صابون بغيتو. هنا عندي البنات نشا و تاي حبوب مطحون والماء الورد. هنا درت انا فقط نص صابونه، بغيتو كمية كثيرة غديروا الصابونه كاملة. وغادي نضيف عليها ما ديال هذا ماء الورد. هاد الكاسرونه عندي غادية للوصفات صراحة، دازت عليا مسكينه. وغادي نردهم فوق البوطه حتى كيذوب هاد الصابون، وكل مرة كنخلطو. من بعد ما داب ليا هاد الصابون كما كتشوفوا، غادي نضيف هنا ملعقة كبيرة ديال اتاي حبوب وملعقه كبيرة ديال مايزينا مخلطه مع الشوفان. غنخلط كما كتعرفوا اتاي كيبيض البنات، مايزينا ما نعاودش لكم، والشوفان حتى هو. والصابونه ديالنا كتكون غنية بزاف، ماشي كما كنغسلو في صابونه عادية. صافي كنخلط مزيان، راه خلط بدا كيعقد ليا. وغادي نضيف عليه هنا الخيار، واحد نص خياره حكيتها وصفيت داك الماء، درت الماء ديال الخيار باش يجبد لينا البشرة ديالنا. صافي هانتوما كنخلط وغادي نضيف حتى تما. بغيتو الماء ديال البطاطا حتى هو زوين ضيفوه. قد ما ضفتوا المكونات كتكون الصابونه ديالكم غنية، ما كتبقاش صابونه عادية. وغنخلط، ومن بعد غادي ندير في القوالب ديال السيليكون صابونات صغار، كل مرة كناخذ وحده حتى كنساليها كناخذ الاخرى. والدور ديال هذا الصابون انه كيبيض لنا البشرة، ما كنغسلوش هنا فقط، وانما كنديروا ماسك. انا هذا البنات كندير الصابون على وجهي، كنخليه واحد شوية، من بعد كنقومي وجهي عاد كنغسلو. يعني راه كنستافدوا من دوك المكونات اللي درنا مع الصابون. داكشي علاش قلت لكم قد ما ضفنا مكونات الصابونه ديالنا كتكون غنية. من بعد ما كنسالي هاد الكمية ديال الصابون كنخليهم حتى كيبردوا. من الاحسن تدخلوهم للثلاجه حتى كيشدوا في ريوسهم، ومن بعد كنحيدوهم. انا خليتهم في الثلاجة، ومن بعد كناخذوا صابونه كنغسلو بها وكنخليو الاخرين محطوطين في الثلاجة. صراحة صابون وماسك اثنين في واحد كما قلت لكم، وغني، وقد ما زدتوا مكونات متوفرين عندكم كيكون صابون زوين صراحة. هنا غنحيدوهم، غتشوفوا معايا صراحة كيجيو بحال الشكلاط، ما عرفتش كيجيو زوينين في الشكل. يمكن لكم تزيدوا عليهم كما قلت مكونات كثار باش تكون الصابونه غنية. ومن التجربة الاولى غادي يبان لكم باللي الصابون ديالكم كيصفي البشرة وكيجبدها، ونأكد على كيجبدها. الماء ديال الخيار زوين، وقلت لكم زيدوا حتى ما ديال البطاطا الا بغيتو. الصابونه فنه وغادي تشكروني عليها، وان شاء الله غنتقاسم معكم وصفات بحال هذا الشكل، شي حاجة من كما كتشوفوا كيجي بحال الشوكولاط، شي حاجة زوينة. وهذا كان هو الفيديو ديالنا، وان شاء الله كما قلت لكم غنتقاسم معكم وصفات بزاف. بغيت فقط الدعم ديالكم والدعوات ديالكم بطبيعة الحال باش انا نتشجع ونصور لكم. راه بحكم عندي دري صغير ما كنقدرش صراحة نصور، ولكن كنقول غنصور وغنحط، وكنتمنى انه يكون داك الاقبال وداك الدعم باش انني نتشجع. وكنشكركم بزاف وكنقول لكم الى اللقاء، الى الفيديو المقبل ان شاء الله، وكنبغيكم كاملين.